بكم في la troisième partie. La partie route. Salam alaikum. Salam alaikum. Route. Voilà. Du Toyota CHR. CHR. Donc c'est un modèle جديد كما حكينا في l'extérieur ou l'intérieur. Donc c'est un crossover عاتي على SUV vu le gabarit. On est 4,36 m. L'empattement 2.8 2.60 2.6 B. Donc ça explique justement la maniabilité. On a حكينا شويه في l'extérieur على المانيابيليتي نتاع CHR ولا ليون براكاج. تسمعوا ثم شويه صوت رولاج من الفيتمون الحقيقه وشويه البنوماتيك. صوت الموتور ديسكري مي سا نوبيش موجود. الحاجه اللي لاحظناها هي انا فكرني شويه في الهبريد. فهمت معناها صوته كيما الهبريد وقت اللي بدا يمشي الموتور تيرميك. معناها سي لو ميم برانسيب. تحسك اللي عنده ان كوبل با ريجيم ان بو با ريجيم في كانه اتموسفيريك با ريجيم. En fait, c'est un litre 2, 4 cylindres, 1 litre 2 turbo. Justement, 116 chevaux. Voilà. 6 chevaux fiscaux. C'est une puissance, on la retrouve en concurrence Z. Hein. Ouais. On a fait la concurrence بين 110 و 120 en globalité. تم حتى تكون 130 mais هكاك à peu près. Dans la moyenne في البويسانس. ثم برشا ديما تتسالوا على لو رابور بوا بويسانس. دونك احنا باش نحكيو لكم شويه على ديما بلوتو على احنا نحكيوها في بارونتيزات. Mais on va insister, on va le mentionner, poids et la puissance. On demande pas d'amener le ratio. Et ميزان entre 1320 et 1400 kilos. Donc le mizan, il dépend de l'équipement. L'équipement, il peut faire varier le mizan من صفر. احنا 150 kg presque. Ça dépend des aides ou des systèmes ou en plus. في الكا اللي احنا فيه احنا حكينا شويه لما طلع على الفيديو نتاع الانتريور على رود سكور كي تنحي الجونت. دونك باش تربح وقت ترد دقالات تربح شي 5 ولا 6 كيلو فليس مع فليس. فهمت لو بوا سي سا. حاجه اخرى احنا حكينا شويه في الانتريور زاد على الاي ام تي اللي هو سي الانتليجنت مانوال ترانسميشن. ايش معناها ان فيت انت تبدا تعدي لي رابور في تسيب لومبرياج ساعات ماكش حنين معاه الموتور يعمل دي زاكو يبدا يعملك. هو كي تو انكلونش الاي ام تي اللي هو يسو ديزانكلونش ويسانكلونش اشاك فوا اللي انت تخدم وكل. وقت تو انكلونش الاي ام تي هو يولي يسادابت للشونجمون دو ريجيم هذوك يردوا ليس لو باساج. معناها تحس روحك كاينك في مانيوال كاينك في دي اس جي ان بو مي بون pas aussi subtil que DSG الحقيقه. خاطر معناها تو احنا في ليسي نتاع الكيو 2 باغ اكزومبل لا بوات فيتيس معناها ابهرتنا شويه في الموضوع. والخدمه الكامله بوات اون فوز انفيت بالطبيعه باش تفرجوا في الكيو 2. الكيو 2 مش بعيد عليه في الجباري مي ماهوش نفس الكاتيجوري وان بلوس الكيو 2 الكلام تاع البريميوم اكثر. فهمت رغم اللي هو حب يلعب اللعبه ذي. هو قاعد يلعب فيها اللعبه هذيا. مي شنو مي سا ديبون دي بودجي. واحنا ديما شنو نقولوا راهو وقت اللي تجي تختار كرهبتك ولا حتى تفرج في الكراهب كي تبدا ما عندكش معناها كل واحد البودجي نتاعو. معناها ما ثم عباد عندهم بودجي باش يشري مناش انا بوس كومبينغ كار بوس اللي هو معناها ب 400 مليون ولا 500 مليون. معناها فهمت معناها بار ماناش نحكيو على بوغاتي شيرون ولا ماناش نحكيو على كيكا. مي كل واحد كيفاش الكاي تشارج نتاعو والبودجي اللي يمشي معاه. فهمت هو دونك فيو لا فينيسيون اللي هي سوبيريور للنورمال. وي احنا ديجا شكينا فيه اللي هو اصله كاينو باش تعمل لكسوس وبعديك قالوا خلينا نعملوا تويوتا. اي حسيناه الحقيقه كانوا جوستومون بروجي لكسوس كاينو. فهمت ديجا فيو لي ليني اللي هما كيفاش سي اغريسيف كو سا. فهمت سي تري تايي اللي هو تيبي لكسوس. حاجه اخرى زاده بلان دو ديتاي معمولين بالكدا سورتو فاز الفيتر الكتريك الاربعه فوالا ويشعلوا. فهمت دونك اون سون ان بو اللي هو كاين البريميوم تاع تويوتا اللي هو جوستومون لكسوس. خاطر باش نفسروا لكسوس elle fait partie quoi c'est la division luxe de Toyota.
هي من بعد ليبيزود لكسوس. بعد ليبيزود لكسوس وعملوا طلع على زاد اون بتيت سيكونس نتاع الموتور اون فونكسيونمون. شفتوا شويه لي كومبوزون وكل. نحبوا زاد تحطوا لنا كومونتير كان تحبوا نعمل لكم تعاليق على السيكونس تاع الموتور ولا تحبوها جوست تشوفوها كيما هي. صار تحبوا التعاليق نتاعنا مغرومين بالتعاليق نتاعنا. هو ان توكا كيما حكينا على الموتوريزاسيون وكل en fait puisque ثم la motorisation hybride اللي هي 1 لتر 8 مع لي باتري اللي هما تحت الكرسي يجيو موجوده في اون اوروب ديستريبيوي réellement اسكو ثم مع هذايا 1 لتر 2 توربو ثم ان انتيغي على الهيبريد ولا ما ثماش؟ تتر على الماليوس بونيوس بالنسبه للاوروب علاش الشوا؟ هي ريغلومونتاسيون هي راهو اوزر ثم هو مشكل توا باش يولي تطرح. هو شنو هو on peut avoir facilement des motorisations thermiques في المستقبل القريب في دي جروب كبار اللي هما ils ont très bien développé la motorisation thermique اللي هما يكونوا ايكونوميكمون وحتى امباكت على الانفيرونمون ماهمش بعاد على الهيبريد. مي اش باش يجرى؟ لا ريغلومونتاسيون كوم هي تشجع الهيبريد. دونك انت وحدك tu vas te retrouver dans une situation اللي هو كان تشري هيبريد خير لك من اللي تشري خير من اللي تشري جوست بور انفو معناها تاكسي جماعي معناها حاب يرجل لنا الكهرباء ينظمها يستويها من جنب خاطر الديزاين ما عجبوش برشا نتاع تويوتا. فهمت زقزق فوالا ان شاء الله اعلم باش يخدم اكثر حسيلو فهمتي. سي لو سوسي هذاك التويوتا برودكشن سيستم في بي اس دونك جاست ان تايم. Voilà, c'était la parenthèse production by Toyota. Voilà. By Toyota justement, déjà Toyota et voilà. باش نرجعوا دونك باش يجرى en fait. La réglementation باش تلز العباد باش يشريوا دي موتوريزاسيون اللي هما ديفيرونت من الرياليتي من لاغريمون ومن الانفيرونمون مي ريغلومونتاسيون معناها دي موتوريزاسيون تحس ان انت مسلكها معناها خاطر عندك دي بونوس وعندك برشا حاجات فهمت. En plus, عندك حاجة أخرى في CO2. En fait, l'hybride فيه يظل 101 ولا 102 غرام de CO2. هذا il est à 130 تقريبا. باهي هو توا ثم دونك هنا باش يربحوا هما نحكي اون اوروب الفازة اللي باش يربحوا فازة البونيوس مالوس. effectivement رغم اللي هما تقريبا فرد كونسوماسيون نحكي. وهي توا أغصر ما بيناتنا راهو. il faut un peu consulter la norme. احنا نعملوا une parenthèse معناها peut-être ممكن شي في un des salons ولا حاجه كيما هكاك. هي شنو هي en fait la norme le calcul تاع les émissions مع l'hybridation يعطي اللي هو le calcul اللي plus favorable للهيبريد. معناها كي تجي تخمم ريالمون كان نحطوا الزوز الكراب على نفس البون دي سي بنفس السيستم ونطلبوا منك باش تعطينا اللي تحب عليه الفونكسيونمون في الهيبريد. معناها تقول لي بارزامبل راهي هي بلوجين ريشارجابل اخويا شارجي الباتري واجا فهمت واجا ونجيو نثبتوا الكونسوماسيون نلقاو اللي هي واحد هي بيدا هي بيدا فوغ ميم ساعات الترميك اللي مخدوم بالكدا يبدا خير من الهيبريد اللي هو سوبوزي هيبريد وتو فا بيان وكل شيء فهمت. الموتوريزاسيون اللي هي 1 لتر 8 جوستومون احنا دابيك حكينا في الموضوع في الحقيقه مش معاكم مي باش نحكيو فيه معاكم. هو الكابرز نتاع تويوتا وكلهم ils sont obligés d'accoupler déjà une motorisation atmosphérique مع الهيبريد. Ils savent pas, en fait, techniquement, ils n'ont pas encore la possibilité d'avoir la turbocompression مع الهيبريد اللي هو en fait c'est le vrai c'est la vraie perte نقولوا انا البرانسيب فهمت. خاطر انت كان tu peux associer l'économique طياره على الاخر ومعاها هيبريد يجي نحكي تولي مش نورمال. فوالا دونك هما اش يعملوا يرجعوا بالتوالي شويه ويقدموا شويه بالهيبريداسيون باش نرجعوا كيت فيابيليتي. فوالا وهما جوستومون ils sont fiables donc pour l'instant ils n'ont pas sur les motorisations turbocompressées في الهيبريد. فوالا فهمت. معناها تخسر شويه تربح شويه ترجع للزيرو. الزيرو شكون هو الموتوريزاسيون تاعميك فهمت. سينو على بالنسبه لل comportement routier تويكا confort il est ajusté تقريبا surtout بالمود الماتيك هذيا. هنا سكون رمارك هو ساعد في البوزيسيون ديجا انت تحس لو سون دو جرافيتي هابط في الكهرباء الكل. وحتى في الديزاين انت مطلع على بارتي اكستيريور الديزاين بيتو تحس اللي هي راهي كلها لوطه. لوطه علاش؟ خاطر عندك زوج حاجات انت حكيت عليها الهيبريداسيون ان فيت الانتيغراسيون تاع لي باتري
لي باتري باش يكونوا لوطا. دونك هي حتى نتصورها ان في الفيرسيون هيبريد اللي ميو نقولوا ان ميو ستابل ولا لي بلو ستابل كو ماتنون فهمت. وحتى او نيفو كومبورتمون ديناميك وكل خير من الواحد خاطر باش يزيد يهبط سون دو جرافيتي. مي زاد سون دو جرافيتي شنو حسسنا اللي هي ما بينات لامورتيسمون اللي هو ميكس فيرم كونفور عاملين ان بتي فيغ انا نقول فهمت سي ان بو بلو سبورتيف. باش نرجعوا لحكايه سون دو جرافيتي ان فيت ils ont voulu créer un truc qui est très sportif مع كومبيني مع الديزاين باش تجيب بالضبط الحكايه. فوالا خاطر هذاك ان فيت اللي باش ياخذوه سي دي جون اللي يحبوا لي سوفي الكروس اوفر هاك الفازه اللي الكهرباء زعما عاليه وهو الداخلي اللي كونفيني خاطر يتوراو فيك معناها المونطون تاع الباب جاي في كتفك. افكتيفمون زرت قصير على الاخر انا ابارامون فهمت. ما نعرفش انتم تعرفوني شويه وقت نبدا واقف سافا اوريزمون معناها احنا نعملوا 3 بارتي كي نعملوا كان رود غادي يسحبونا القصار ولا بابا هما القصار جاو فوالا القصار فوالا. دونك تنشوفوا تويك لي كومبورتمون تاع الكهرباء بالسونت دو غرافيتي اللي هابط في الرون بوان. نشوفوا كيفاش لو طونجاج اللي فيه نتاع الغولي وكل فوالا. الحقيقه الموتور اللي très flexible voilà ou disponible على toutes les plages en fait. هذه هي الفازه معناها كي نجي ندور توي كنلقى فوالا ما عنديش حتى مشكل. فوالا تحسش اللي الكهرباء مالت هكايا ولا فوالا. وفرد وقت هنا المونتوماتيك باهيه الحقيقه معناها بس اللي اسي اوت المونتوماتيك دونك تخلي شويه كومفورت. فرد وقت ما تعطيكش اللي فيه نتاع اللي تبع الكهرباء هذيك فهمت. الحقيقه في الكيداج والديريكسيون شونجاو والله الديريكسيون الحقيقه في البريسيزيون معناها هنا كي نحكيو على سي او ميليمتر الحقيقه سي تري بيان ريغلي. يا با دو جو هذاك يا با دو جو تاع لو بتي روتار هذاك فهمت. هنا هكا ديريكت تدور الكهرباء اللي اسي بريسيز. فرد وقت هنا لو تران افون مريقل بكدا اللي تري انفورماتيف وكل ثم ريمونتي تاع لانفورماسيون ديما في الريفيتمون وكل حتى في النازلين وكل معناها حتى في الفريناج وكل تقعد ديما عندك اون سيغتان ان سيغتان كونترول. عندك حاجه برك نحكي عليها هي اون فيت صوت الموتور وقت اللي تطلع شوف لي ريجيم اون فيت اللي تري ديسپونيبل كبروي ايروديناميك فوالا اكثر من هو صوت الموتور فهمت. انا الموتور طريقه الناس يفتلوه اي سورتو في السيستم رابور اللي ما تسمعش شو دابا لذلك كانوا عملوا البط ميكانيكي سي في دي شكون الناس من بوتسي رابور انا هنا او نيفو ايكونومي كله نيفو دو انا هنا عاوز على ديريكت سيزيام ما عادش اسمعوا جنب الموتور احنا طريقه 90 فهمت. ياخذ شويه لي بروي ايروديناميك اللي حكينا عليهم بون vu la particularité de ta design, j'imagine qu'ils vont avoir des turbulences. C'est logique. En plus, c'est orienté أكثر لوسط البلاد وكل هي. ما نحكي لك سي دي سوفي. لا مي نتصور أنا سور لي لونغ ديستانس ويسوفي تحط شوية دقيقة نحكيو في لوتيزاسيون كوتيديان. يسوفي تحط شوية حتى راديو ولا حاجة ما عادش تسمعها برشا. خاطر ديجا أنت كي tu élimines صوت الموتور بال sixième rapport entre nous وتطيح لو ريجيم دو كروازيير. معناها في ساعة تلقى روحك اللي أنت في ان كالم très appréciable. Voilà. Ok, merci dit. Sinon, Kao globalement, c'est ça. عجبتك انت تو globalement. C'est بلاستيك هوجوها الكل. C'est une très bonne initiative مع عند تويوتا الحقيقة. C'est assez bien fait, c'est très bien fait. Pour du Toyota, c'est pour du japonais. Surtout في الديزاين ils ont osé الحقيقة باهية. Voilà. واحنا نشجعوهم باش يعطيونا القربج من عند لكسوس. في تويوتا الحقيقه بربي اللي تلقاو تفتفوه مع لكسوس كل هاتوه حطوه لنا في البرينور فوالا فهمت. خلينا نخرجوا شويه من لونسيان ايماج نتاع لي فوتور جابونيز خاطر انا كهو ايزي فهمت. خلينا نتعداو شويه بلاستيك موسي شويه كوير. تحس اللي هي تويوتا كانت اللي عرفتك اللي واحد حشامه ما يحبش يحوز فير دي يحب ديسكري وفرد وقت يقعد يبيع في كراب فيابل ومريقلين وهو متهني اونتر كيمي فهمت. ساشون ما خليوش متهني برشا في امريكا تلاقوا بيها مامون دوني بون حسيلو كل مره في امريكا تلاقوا بحد فوالا كل مره تلاقوا بحد فوالا سور سو دونك فوالا سيتي تويوتا ساعه شيخ فوالا
طيب à la prochaine سيدي وما تنساوش ceux اللي خلطوا على الترينو يسابون فوالا ويعملوا طلع على الفيديو القدم باش يشوفوا معناها باهي. دوكا يا لي بلاي ليست اللي يحب يشوف ينجم يشوف لي بلاي ليست خاطر فيهم معناها منظمين بلوز او موان سولون لي جام وسولون لي سيغمون شوي بشوي قاعدين ننظموا فيهم. سينون جلوبالمون الى اللقاء. الى اللقاء. علي اتري بيانتو دون ان نوفيل ايسي ان شاء الله. وان كومونتير بالطبيعه كان عندكم كلعبه تحبونا نجربوها نحاولوا نحطوها في البريوريتي ان شاء الله. اوكي باي باي. باي باي.